السلام عليكم. وعليكم السلام صديق. رايد ابدل السيارة دهن لان دهن مالها تعبان، وشوف لي الفلتر هم بطريقك. صديق انت يؤمر امر، انا هسه بدل دهن، انا بدل فلتر، انا بدل glass، انا كله بدل. انت روح يجي بعد ساعة واحد كله كامل. ما وصي خالي. هذا الصديق. راح اروح وارجع لك. روح يجي كله 100 100. ممنون. هلا صديق، هلا صديق. تعال انت تسوي، انت تجيب دهن، ابدل السيارة مال ارباب صديق، فلتر glass ملاس كله بدل. يلا صديق. انت عوفي هاي، روح اكو دهن مستعمل، فلتر مستعمل، جيبه شده سيارة. تمام تمام صديق. تفضل صديق. صديق انا بقول لك روح جيب دهن قديم، انت جيب جديد، دهن قديم قديم. السلام عليكم. وعليكم السلام صديق. صديق كامل؟ صديق كله كامل 100 100 سيارة. 100 100؟ 100 100، كله دهن جديد، كله جديد، كله جديد، كله جديد صديق. ممنون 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 صديق. 100 100. خلاص خلاص. ايش قد حساب؟ صديق فلوسه مال انت 50,000. 50، okay. هذا شغل درجة أولى كله 100 100 صديق. 50 واي كرامية. هاي شكرا صديق، أنا ممنون صديق. هسه السيارة بدي تناديني وخلص من عندها. السيارة ايش بيها؟ هسه وانا بديت لها دهن. يلا خاف الدين بعد الجديد ما لازم المحرك. اي بعد. السيارة هاي تخربط السيارة. خليني ارجع عليها اشوف شو مسوي لي بيها. السلام عليكم. انا ما اعرف عربي. والله يعجبك مخك، وقت السيارة ما تتخربط قول. عربي ما اعرف، انا عربي ما اعرف. عربي ما يعرف. صديق شنو المشكلة مال انت؟ ولك يا صديق من الله يعجبك مخك السيارة تخربط هسه بديت لها دهن. صديق ما في مشكلة، انا بدل دهن قديم، انت يجي بدل دهن. ولك توني بدلت دهن يمك، توني بدلت دهن يمك، ما صار لي شوية طلعت لك. صديق صديق. إيه؟ انا بدل دهن شوية قديم، انا بدل دهن نص قديم، انا بدل دهن كله قديم، انت كل شوية يجي بدل دهن. بدل دهن؟ اي. يعني بالاسبوع بدل 5 مرات؟ اي صديق، انا طلع ايجار، اطلع مصروف، كله بالراس مال انت. بالراس مال اني؟ والله يعجبك مخك السيارة كل شهرين بدل دهن مالها. اقول بالاسبوع بدلها 5 مرات. صديق هاي اني نفر ماكو فلوس، طلع فلوس بالراس مال انت صديق. صديق اعطيني فلوس صديق. صديق فلوس ماكو ها؟ انت يسحب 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 الدهن مال انت، يرجع الدهن انا مالي دهن. ماكو دهن صديق، هذا كله دهن قديم. يعني لا اسحب الدهن ما تقص، اسحب الدهن ما اريد ما اريد. شنو ما بدي دهن جديد، دهن فلوس. فلوس؟ فلوس صديق. الله يجيب كوخك. وين فلوس؟ انت منين جيت انت ولك انت؟ صديق انت لا تصرف مال اني. شنو وين؟ لا تصرف مال اني. لا تصرف مال اني؟ ايه. صديق صديق. انت ما يعرف عربي مو؟ عربي عربي يعني. عربي ما يعرف. عربي ما يعرف. اليوم اخليك عربي تعرف. بال 55. الله يوفقكم ان شاء الله. خوش مصلحة. يبدل دهن قديم، تاخذ على السيارة ترجع له مرة ثانية. تاجر لي شوية النوب احسن من القديم، تاجر لي النوب الجديد.